يحكيوا على انسان ماتت مرته، بنت عمه، ما يحبش يغيرها كما يقولوا، عندها الجأل، ما عنده حد، لا قريب لا بعيد، والديه موتى ومرته لا خلات الاولاد لا تلاد. الراجل خدام حزام، لا هم لا خلط لا مصاريف، من الخدمة للدار، مواظب على صلاته وعلى عبادته، واللي يصوره بعد مصروف ويخبيه، ووقت اللي يلم يصرف دينار ذهب، وعنده زير يسقط فيها الدينار هذاك حتى تعبى الزير، ولا حط له حلاف فخار يحط فيه. يا سيدي جاء وقت الحج، تشوق، حب يمشي يقوم بالفرض اللي عليه. الفليسات اللي في الحلاب.